السلام عليكم الإخوان. بالنسبة للأساسيين اللي كيبغيو يكتبوا لي سيري دي زيكزارسيس ديالهم أولا الكور ديالهم بلا تكست وكيلقاو صعوبة في الكتابة نظرا للصعوبة ديال لي زيكسبرسيون ماتيماتيك. دونك كنت كنقلب ولقيت هاد لوتي هذا سميتو سنيب. ممكن يساعدكم بزاف. شنو كيدير l'extract latex from PDFs or handwriting notes in seconds just by taking screenshot. يعني اليد دان سكرين شوت ممكن نجيب هذيك لانفورماسيون من البي دي اف او ورقه مكتوبه باليد. دونك الانستالاسيون ديالو راه ساهله. هما كاينين عندنا لي تروا ليان. الا كان عندك الويندوز كتكليك على الويندوز، عندك ماك راه كتكليك على الماك، عندك لينكس كتكليك على لينكس. ما غاديش نهضر على الانستالاسيون ديالو، ساهله بزاف. دونك اون فوا غادي تانستالا غطلع لكم واحد ليكون دايره بحال هكا، ها هي مات بيكس سنيبر، ولوتي ديالنا لاتكس اللي كتعرفوا ديجا. دونك بالنسبه لي انا غناخد نوريكم اكزومبل كيفاش نخدمو به مباشره. بار اكزومبل عندي واحد لا سيري ديال لي زيكزيرسيس وبغيت ناخد منها مثلا اون اكسبرسيون ولا ان اكزيرسيس. مثلا بغيت ناخد هاد لا فونكسيون هادي. دونك اون فوا نكليك على كونترول الت ام، دونك لاحظوا ديك لا سوري عندي ولا دايره فحال بلوس، وكندير سكرين شوت لا ريجيون اللي انا محتاج ليها. دونك اون فوا درت هذاك سكرين شوت لاحظوا هما طلعوا ليا لي كود هنايا بلا تكست. هنايا ما كاينينش دي دولار، هنا داك ما بين اونتر دولار واحد، هنا اونتر دو دولار انسي دو سويت. دونك نكوبي انا اللي بغيت. مثلا بغيت هذا ندير لو كوبيي ونمشي لاتكس ندير لي كولي. دونك اون فوا درت لي كولي ندير ليكزيكسيون ديالي في لاتكس، وهنا راه الريزولتا غتبان لينا هنايا اكزيكوتي. فوالا دونك هداكشي تيكزيكوتا سون اوكان بروبليم. كومبيلي فوالا ها هي لا فونكسيون ديالنا. دونك ممكن تكبر باش تشوفوا لا فونكسيون كي ندير. دونك كيف ما شفتوا ممكن ناخد فونكسيون، ممكن ناخد اكزرسيس كامل في دقة. مثلا عندي ناخد هاد هنايا واضح شوية، عندي هاد الاكزرسيس بحال هكا. بغيت ناخد مثلا الاكزرسيس كامل سامبلومون بنفس الطريقة، يا اما نكليك على كونترول الت ام، يا اما نورك على هاد ليكون هنا كليك وكتعطيني هذاك لو بلوس باش ندير سكرين شوت. مثلا انا غادي نسكريني هاد لا ريجيون كامله. دونك لاحظوا ها هو طلع ليا هنا الكود. سامبلومون كوبيي نمشي لاتكس ندير كولي، وها هو الكود بلا تكست طالع كامل. دونك اكزيكوتي فوالا. دونك ما طلع ليه حتى شي خطأ. نشوفوا الريزولتا فينال ديالنا كي نديرها. دونك فوالا ها هي الريزولتا ديالنا. الا بغيتو تزيدو مازال تقادو شويه، هنايا عطانا بعد هاد لي زيكسبرسيون ممكن نقادو شويه. مثلا ندير هادشي ما بين enumerate begin enumerate، ونحط هاد لي فونكسيون كاملين اللي خديتهم من الفوق ندخلهم هنا، ونزيد نقادو هاد شويه. مثلا هنا عوض من داك الارقام ندير 18. فوالا في السطوره كاملين. وفي الاخر ديال كل سطر ندير واحد الغوتو غالا لين.
صافي اكزيكيوتيو هادشي نشوفو الريزولتا فينال. فوالا دونك ليكزيكسيون دارت مكاين حتى شي مشكل. دونك نشوفو الريزولتا ديالنا. فوالا كيما كتشوفو ها البي دي اف ديالنا واجد، ها التكست كيفاش مكتوب، ها هما لي فونكسيون. دونك في 3 ثواني جبناهم من بي دي اف. وراه كاينه امكانيه مثلا تكتبوا بيديكم وديروا داكشي سو فورم دي زيماج مثلا بي ان جي ولا جي بي جي، وديروا سكرين شوت، وبنفس الطريقه تصايبوا لي دوكيمون ديالكم ولا ليزيرسيس ديالكم. دونك